ما بتفرق، بالليفة بالحجر ما بتفرق، تحت الدوش بجرن الحمام ما بتفرق، مي سخنة مي باردة ما بتفرق، شامبو ولا صابون ما بتفرق، ما بتفرق، المهم نظافة. أنا بحب أتحمم كتير. الناس بتقلي أنت بتحب تتحمم كتير لأنه ما بتحب ريحتك، وأنا بقول لهم بالعكس، أنا بحب أتحمم كتير لأنه بحب ريحتي. لأنه المي لما بتنزل على الجسم بتحرك الدم الأوعية الدموية، والأوعية الدموية بتحرك الجلد، والجلد بفوح ريحة الجسم. كل شيء له ريحة، لكل صورة بشوفها ريحة، ولكل ريحة أول ريحة. كل شيء له أول، ولكل حدا بيمرق على حياتنا له أول ريحة، لا تتحول وتصير مجرد ريحة بس. الريحة المميزة لكل شخص هي الريحة يلي بتذكرك فيه بأول مرة شفته فيها، والقصة ببساطة هي حب. دايما بيصير معنا هيك، الأشخاص يلي بنحبهم وما بنقدر نكون معهم بيكون لهم بس هي الريحة. فارس القرون الوسطى ما بيخون، بس شو بتعمل إذا كل عمرك بتحب ريحة، وبيوم بتفيق الصبح بتغسل وشك بتفرشي أسنانك، بتتذكر إنك ما حكيت حبيبتك اللي صار لك معها 6 سنين، بترفع سماعة التليفون بتحاكيها بتقلها بحبك، بتسكر سماعة التليفون وبتنزل على شغلك. شو بتعمل إذا كل عمرك بتحب ريحة، وبيوم بتفيق الصبح تغسل وشك تفرشي أسنانك، تيجي لتنزل على شغلك بتتذكر إنك ما حكيت حبيبتك اللي صار لك معها 6 سنين، بترفع سماعة التليفون بتحاكيها بتقلها بحبك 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 بحبها، بتسكر سماعة التليفون وبتنزل على شغلك. بتوصل على الاستوديو، بتفوت على غرفة التحميض، بتطلع الصور اللي كنت مصورهم امبارح وبتحطهم على الطاولة وبتلتهى ب100 قصة تانية، وبعد ساعة بترجع لتشوف الصور، وهون بصير معك مثل الأفلام. شوف الصور، صور غزل. غزل، رح أحكي لكم عن غزل. غزل هي وحدة من رفقاتي اللي كانت معي بالجامعة، طبعا هي الوحيدة اللي ضلت معي على تواصل من شلة الجامعة، يعني كل يومين ثلاثة بترفع سماعة التليفون بتطمن عن أخباري، برفع سماعة التليفون بتطمن عن أحوالها. كانت تقول لي ما رح أجي أتصور عندك بالاستديو إذا بتطق لأنه ما رح أتحمل منيتك، كنت بقول لها بنشوف. امبارح إجت قالت لي إجيت، قلت لها شفت وضحكنا. يا ريتها ما إجت. لما شفتها صرت شم أول ريحة شفتها فيها، صرت شوف الصور بورتريه بورتريه أنا مصورة إياها، وصار يمرق قدامي شريط من الذكريات، أبيض أسود أسود أبيض، فيلم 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 قديم متذكره كتير منيح بس ماني متذكر تفاصيله، والمهم إنه هلا عم بتذكر تفاصيله قديش مهمة وقديش حلوة وقديش واضحة. صرت شوف بأول صورة كيف كانت تمشي، كيف كانت تتوقف وتلف راسها لورا وتطلع، نفس الريحة. الصورة اللي بعدها شفتها لما ضحكت، لما غمزت، لما بكيت، لما حطت ايدها على وشها وخبت عيونها من الخجل، نفس الريحة. بالصورة اللي بعدها شفتها لما سلمت علي، حسيت بإحساس ايدها الصغيرة بإيدي، شفت شكل أصابعها، شكل الخواتم اللي كانت لابستهم بأصابعها، نفس الريحة. بالصورة اللي بعدها شفتها لما سافرت، ودعتها زعلت ما بعرف ليش، رجعت استقبلتها فرحت ما بعرف ليش، عانقتها. نفس الريحة. صور صور Piove sull'oceano, صور piove sull'oceano, piove sulla mia identità. Lampi sull'oceano, lampi sull'oceano, squarci di luminosità. Ah, forse qua in America i venti del Pacifico scoprono le sue immensità. Le mie mani stringono sogni lontanissimi e il mio pensiero corre da te. Temo. mai naufragare. E per l'amore che non ho, e per l'amore che vorrei, e per questo dolore. E questo amore che ho per te, che mi fa superare queste vere tempeste. Oh, oh, Onde sull'oceano, onde sull'oceano che dolcemente si placherà. Le mie mani stringono sogni lontanissimi. صور صور، كأنه في موسيقى براسي، كأنه عن جد أنا في ريحة غزل حوالي، بس غزل كأنه جنبي، بس غزل مو جنبي. ريحة غزل حوالي كأنه غزل جنبي، بس غزل. وهيك وبمنتهى البساطة بكتشف إني عم بحب حدا وأنا مع حدا تاني، عم شم حدا تاني، عم بهتم بحدا تاني، عايش مع حدا تاني. هي مو إلي، هي مو إلي حتى لو خلصت الروايح من العالم، بس أنا بحبها وهي ما بتعرف إنه أنا بحبها، وبعمرها ما حتعرف إنه أنا بحبها، لأنه أنا ما فيني خون حدا صار لي معه 6 سنين، ما فيني إجي وأقول لها بعد 6 سنين مو أنتي. أحيانا الصورة بتفضحك وبتفضح مشاعرك. هلا مو بالضروري أنت تكون بالصورة لحتى تفضحك، بكفي أنت تكون اللي بتحولك لواحد من أهم أبطال الأفلام اللي بيعترفوا بالحب قبل بلحظة واحدة بس من موته. ريحتها هي الريحة الوحيدة اللي بدي شمها قبل ما أموت، وهي الريحة الوحيدة اللي بدي شمها بعد ما انولد من جديد. حاسس حالي من زمان.